حنا دائما في الموديل نيميرو 6 اللي هو ايتيد ريباراسيون دي موتور تيرميك. الدرس ديال اليوم ان شاء الله غيكون خاص بلو بيستون، لو رول دو بيستون، مناش مصنع، مناش كيتكون، وكيفاش نقدروا نديروا ليه ليكسبيرتيز يعني لي كونترول. Le rôle du piston, c'est la compression des gaz frais grâce à la force de la bielle. ملي الموتور ديالنا سواء موتور اسونس ou bien موتور ديزل كيدير ادميسيون، لو بيستون كيكون وصل لو بوا مور با و لي غاز فري دخلوا لو سيلندر. هاد لي غاز فري خصهم يتكومبريماو غراس à la force de la bielle. ملي الفيلبروكان كيدور كيدفع لا بيال كتدفع لو بيستون vers le point mort où les gaz frais qui courent comprimés. Deuxième rôle, la transformation de la pression des gaz enflammés en une force. نعطيو مثال بالموتور essence. Une fois le piston qui consomme le point mort في la compression كتجي المرحلة الثالثة اللي هي l'explosion des tentes. البوجي qui lance une étincelle électrique اللي كتدير هي l'explosion ديال الميلونج غازوف وسط لو سيلندر. لا بريسيون كتكبر كتدفع لو بيستون فيغ لو با. لو بيستون بداك القوه باش كينزل كيدفع لا بيال كدور الفيلبروكان. لينيرجي كالوريفيك اي ترانسفورمي اون انرجي ميكانيك. لي كاليتي دو بيستون. هاد لو بيستون شنو هما لي كاليتي اللي خصهم يكونوا فيه؟ اول حاجه لو بيستون خصها تكون عنده ان ريزيستانس ميكانيك او بريسيون. كنعرفوا ان في الموتور ايسونس لا بريسيون كتكون كتراوح بين 8 حتى 16 بار. في الموتور ديزل لا بريسيون كتكون بين 35 حتى ل 45 بار. دونك واحد القيمه كبيره خاص لو بيستون يكون قادر انه يتحملها. خاصها تكون عنده عاوتاني ان ريزيستانس تيرميك يعني يكون مقاوم للحراره. خاص لو بيستون يقاوم هي درجه الحراره المرتفعه اللي كتكون في لا شومبر دو كومبيسيون. سينون لو بيستون غادي يذوب وسط لو سيلندر. يكون كيريزيستي ا ليزور، يكون عنده واحد كويفيسيون دو فروتمون كبير باش يقدر يقاوم ليا التآكل. ماشي مع اول احتكاك لو بيستون يبدا يتئيزا يعني يبدا يتفرتت. ويكون خفيف اي بيان غيدي يعني موجه مزيان في لو سيلندر. Réalisation. Le piston est moulé, parfois en fonte, mais généralement en alliage léger. Il est composé des éléments suivants. هاد لو بيستون كيتصاوب بار مولاج يعني كيكون عندي واحد المول وكنشد داك السائل اللي غنصاوب به لو بيستون كنكبو في داك المول. هاد السائل شحال هادي كان لو فونت من الحديد مي اكتيالمون ولا من لالياج ليجي اللي هو لالياج دالومنيوم اللي كنسميه عاوتاني لالباكس باش كيكون الوزن ديال لو بيستون كيف ما قلنا في السلايد اللي قبل خصو يكون خفيف ويكون كيديكاجي واحد لا كونتيتي ديال لا شالور على برا ما يبقاش شاد السخونيه. هاد لو بيستون كيتكون من اون تيت. هاد لا بارتي هادي كتسمى لا تيت دو بيستون كتكون بواحد لا فورم سيلندريك ولو ديامتر ديال لا تيت كيكون اصغر من لو ديامتر ديال السيلندر. لا بارتي انفيريور ديال البيستون كتسمى لا جيب. لا جيب هي اللي كتاسيري لو غيداج دو بيستون وسط لو سيلندر، هي اللي كتوجهو وتخليه مقيدي وسط لو بيستون وسط لو سيلندر باردون. ان اكس دو بيستون ا هو هذا اكس دو بيستون كيتكون مصنوع من لاسيي يعني من الفولاذ والدور ديالو هو اللي كيدير لا ليزون بين لابيال و لو بيستون هو اللي كيجمعهم بجوج. وبطبيعه الحال هاد لي بارتي اللي كيبانو هنا بالخضر سو سون دي سيركليبس واحد دي فران اللي كيفرانيو هاد لاكس باش ما يخرجش ني ا غوش ني ا دروات. وهاد ال هي لوجمون دي سيغمون يعني البلايص فين كيركبوا لي سيغمون ديالهم. هاد لي سيغمون لو رول ديالهم ils doivent assurer l'étanchéité entre la chambre de combustion et le carter pour éviter toute perte de puissance. داكشي اللي كيوقع في لا شومبر دو كومبيسيون خصو يبقى وسط لا شومبر ما يخرجش باش ما تكونش عندي اون بيرت دو بويسونس. دونك شكون اللي غيدير ليا
هاد لا فونكسيون كيديروها لي سيغمون. Ils doivent participer au guidage du piston et résister à l'usure. هاد لي سيغمون كيعاونوا في لو guidage ديال البيستون وسط لو سيلندر باش ما يبقاش يضرب ني ادروات ني اغوش، و كيريزيستيو ليزير حيت هما اللي كيكونوا اون كونتاكت مع لو سيلندر. السيغمون الفوقانيه كتسمى سيغمون كو دو فو، والسيغمون اللي الوسط كتسمى سيغمون ديتونشيتي، والسيغمون اللي تحت كتسمى سيغمون راكلور دويل. سيغمون دو فو و سيغمون ديتونشيتي الدور ديالهم كي اسيريو ليتونشيتي دو لا شامبر دو كومبيسيون، كيضمنوا ليا عدم التسرب ديال داكشي اللي كيوقع في لا شامبر دو كومبيسيون. و سيغمون راكلور دويل il empêche l'huile de remonter vers la chambre de combustion. هاد السيغمون هي اللي كتمنع الزيت من انه يطلع من الكارتير ويطلع ليا لا شامبر دو كومبوسيون. لا بارتي الثانيه ديال الكور هي ليكسبيرتيز دي بيستون، كيفاش نقدر ندير ليكسبيرتيز او بيان لي كونترول ديال هاد لو بيستون. نتفقوا على واحد الحاجه، هي ان اي بياس ميكانيك بغيت ندير ليها ليكسبيرتيز يعني ندير لها الكونترول، ضروري ما خاصها تكون نقيه، يعني ضروري ما خاصها تكون بروبر، ضروري ما نيطوييها. هاد لو بيستون غادي نيطويي فيه، نيطويي لي غورج اون ديغاجون لي ديبو دو كربون افيك ان اوتي سبيسيال. البيستون كيكونوا فيه واحد لي ديبو ديال الكلامين ولا الرماد اللي كيكون ناتج على ليكسبلوزيون ولا لا كومبيسيون ديال الموتور، كيبقاو لاصقين في لو بيستون. خصنا نحيدوهم بواحد لوتي سبيسيال اللي كيتسمى ان ديكالامينور، وكتكون معاه واحد لوغراتوار باش كنكراطي هادوك لي كلامين. ملي كنحيد هاد الكلامين اونلوفي لي كلامين، في الاخر كنيطويي ايسوفلي على اير كومبريمي، كناخد لاير كومبريمي وكنسوفلي هاد لو بيستون باش نحيد هادوك لي بارتيكل صغار اللي كيبقاو لاصقين في البيستون. اول كونترول اي بياس ميكانيك من بعد لو نيطوياج، اول كونترول كيدار ليها هو لو كونترول فيزوال، كونترول بالعينين. اش غنكونترولي بعينيا في هاد لو بيستون؟ كنقلب سي نيا با دو تراس ديشوفمون، كنقلب واش كاينين اثار ديال السخونيه، الا لقيتهم البيستون ديالي خصو يتبدل. ولا كنقلب على هاد البيستون كنقلبو ونشوفو واش فيه دي فيسور، دي فيسور هما الشقات، نشوف واش هاد البيستون واش مشقوق، ولا كاع نقدر من غير مشقوق نقدر نلقاه مهرس من شي بلاصه. دونك لقيت لي فيسور ولا لقيتو مهرس، لو بيستون خصو يتبدل. دابا عاد غنجي للمرحله الثالثه اللي هي ميزوري لي ديامتر دو بيستون à l'aide d'un micromètre اللي هو بالمير. وديجا شفنا في الحصه اللي فاتت كيفاش نيوتيليزيو هاد لو ميكرومتر، كيفاش نديرو نقراو لي ميزور اللي غناخدو به. on doit mesurer le diamètre de la tête du piston. كنجي لهاد لو بيستون وكناخد العبار ديال لا تيت ديالو، كنعبر لو ديامتر ديالو بالبالمير. كتكون عندي واحد لافيش فيها لو نومبر ديال لي بيستون، في الحاله العاديه كيكونوا عندي 4 ديال لي بيستون. كل بيستون كنقسم الكاز ديالو كنقسمها على جوج، كندير فيها لو ديامتر ديال لا تيت ولو ديامتر ديال لا جيب. مثلا غناخد لو بيستون نيميرو 1 كنعبر لي لو ديامتر ديال لا تيت لا فالور كنقيدها في لافيش، نحبر لا فالور ديال لا جيب ونمشي الكاز ديال لا جيب ديال البيستون نيميرو 1 ونقيد لا فالور غولوفي. ملي كنكمل لي بيستون ديالي كاملين كناخد هادوك لي فالور لي روبورطيت في داك لافيش وكندير ليهم اون كومباريزون افيك لي دوني كونستركتور، لي دوني ديال المصنع اللي صنع لينا هاد لو بيستون. لقيت لي فالور هما هادوك، لو بيستون مازال نستعملوه. لقيت لي فالور كبار، يعني كاين واحد لا ديفيرونس كبيره بيناتهم، اون دوا شونجي لو بيستون. لو كونترول نيميرو 4 بيزي لي بيستون. هاد لي بيستون خصهم يتعبروا، لكن بشرط ان البيستون يكون ني، يكون خاوي، ما فيه لا سيغمون، ما فيه لا اكس دو بيستون، ما فيه حتى حاجه، يكون خاوي. وكنعبر كل بيستون بوحدو، وتا هما كتكون عندي واحد لافيش كنقيد كل عبار عبرتو كنقيدو في لافيش، وفي الاخر كندير كومباريزون مع لي دوني كونستركتور بيان سور. دابا كيفاش نكونتروليو لي سيغمون؟ اول كونترول ديال لي سيغمون من بعد ما كنكونوا
بطبيعة الحال نيطوينا لو بيستون و لي غورج دي سيغمون اكسيتيرا. أول كونترول هو لو جو اون هوتور. مثلا إلا بغينا نكونترولي لو جو اون هوتور ديال سيغمون دو فو، كناخد سيغمون دو فو وكنحطها في اللوجمون ديالها، يعني في البلاصه فين كتركب. ميمكنش نحطها في اللوجمون ديال سيغمون راكلور دويل ولا سيغمون ديطونشيتي، كتحط في البلاصه كيبقى واحد ليسباس بين سيغمون بين الكورج ديالو. هذاك ليسباس هو لو جو اون هوتور. كنعبرو اليد دان جو دو كال، كنعبر بجو دو كال وكنقيد. في الاخر ضروري ما ندير كومباريزون مع لي دوني كونستركتور. Contrôle numéro 2, vérifie le jeu à la coupe. Le jeu à la coupe, placez correctement le segment dans le cylindre. Utilisez le piston pour repousser le segment de piston dans le cylindre. Coulissez la cale convenable entre les becs du segment. Comparez le jeu avec les données du constructeur. كنحط السيغمون ديالي كنحطها في السيلندر الفوق وكناخد لو بيستون وكندفع لو سيغمون حتى تهبط تقريبا لو ميليو ديال السيلندر. ملي كنوصلها لو ميليو كيبقى عندي واحد الفراغ كيف ما كنشوفوا هنا، واحد الفراغ بين لي باك ديال السيغمون. هذاك الفراغ هو لو جو على لا كوب. كناخد واحد الكال ديال جو دو كال وكنعبر داك لا فالور داك الفراغ بين لي باك، كنعبرو شحال، وفي الاخر كندير كومباريزون ديما مع لي دوني كونستركتور. الا لاحظتوا ديما كندير لا كومباريزون مع لي دوني كونستركتور، يعني ما كنبقاش نزيد من راسي. ديما الكونستركتور هو اللي كيقول لي واش لا بياس مزيانه ولا ما مزياناش. تروازيام كونترول فيريفي لو ديامتر دي سيغمون. كناخد لي سيغمون، كل سيغمون بطبيعه الحال بوحدها كنعبر ليها لو ديامتر اليد دان ميكرومتر بلا بالمير، كنعبر ليها لو ديامتر ديالها وكندير لا كومباريزون افيك لي دوني كونستركتور. واخر كونترول فيريفي ليكارتومون دي باك اوروبو. هنا فيريفينا داك ليكارتومون ديال لي باك، ولكن السيغمون كانت راكبه في السيلندر. دابا غنكونتروليوه ولا غنميزيريو هذاك ليكارتومون ديال لي باك والسيغمون اوروبو ما راكبه ما والو. Posez le segment à plat sur une surface propre. Mesurez l'espace entre les extrémités du segment comparé avec des données constructeurs. كنحط السيغمون ديالي فواحد السيرفاس اللي تكون بروبر نقيه بيان سير. كناخد كاليبغا كوليس ولا بيا كوليس بهادوك لي باك ديال لانتيريور، كنعبر ليكارتومون ديال السيغمون اوروبو وكنقيد لا فالور. وملي كنكمل لي سيغمون كاملين كندير كومباريزون بين داك لي فالور لي روبورتيت مع لي دوني كونستركتور. لقيت بطبيعة الحال كيف ما البيستون لقيت لي فالور هما هادوك تبارك الله. لقينا كاين واحد لا ديفيرونس بين لي فالور لي روبورتيت انايا مع لي دوني كونستركتور. اون دوا شونجي لي سيغمون، ولي سيغمون ميمكنش نبدل وحده والاخرين لا، كنبدل كلشي دقه وحده ديال هاد البيستون وديال لي بيستون كاملين ديال الموتور. Merci pour votre attention. Inch'Allah, نتلاقاو في الكورس الجاي.